اول شيء هي العزله غلط، هن فكروا بالعزله اللي حطوا القائد فيها بده يحرمونا من افكاره، بس افكار القائد وصلتنا ونحن عم نعمل فيها، والقائد نادى بتحرر المراه، والمراه وصلت شغلات كثيره من خلال القائد. اول شيء تحرر الذهني، التحرر من الذهنيه الذكوريه اللي كانت عند بعض الذكور عنا، المراه عدتها كانت مثل حاجز يعني بكثير امور. هلا المراه عم تروح وتيجي وتمارس عملها وتمارس شغلها، وصار لها وجود، صار لها كيان. في شغلات كثيره انه المراه صار في لها حق بدار المراه وببيت المراه بهالامور هي كلياتها، انه المراه صار لها يعني كيان ثاني مختلف تماما. فهن لما عزلوا القائد عزلوه انه حجبوا عن العالم، فكروا انه هالشيء بس هذا الشيء غلط مو صح. وان شاء الله القائد راح يطلع ويرجع ينور المكان ويرجع افكاره كلياتها اكثر ما هي منتشره تنتشر باكثر. فكر القائد عجبنا كثير، لانه فكر القائد هو شيء صحيح بالنسبه للمجتمع، غير بالمجتمع كثير. بنفس الوقت قال ما حدا ملك لحدا، وبعدين القائد نبهنا انه التدريب التدريب التدريب، يعني اعطانا هالشيء هذا، خلانا انه يكون في لنا هدف، خاصه نحن النساء يعني والمراه بحد ذاتها، يعني عمل لك وجود حقيقي. اغلب النساء في منهم من تطوعت، في منهم من عم تفجر نفسها لحتى مثل ما قلت تثبت انه هي مشعل للحريه. في نساء نحن بدنا نناضل ونمشي على فكره ونمشي على الشيء اللي هو حكاه، ونناضل ونوسع افكاره كلياتها لحتى الكل يعرف ايش هو القائد وشو سوى لنا القائد، ويدافع عن القائد ونحرر القائد. هي اكيد لانه هي وراها الاحتلال التركي، الاحتلال التركي هو اللي عم يقطع علينا المي، الاحتلال التركي هو اللي عم يحاول يجوعنا، هو اللي عم يحاول يخلينا نموت من العطش. بس نحن يعني بنناشد كل العالم انه بالنسبه لموضوع المياه انه يكون في حل. وبالنسبه للقائد، القائد لو كان يعني من خلاله انه المكان اللي هو فيه انه يقدر يسوي لنا اي شيء، كان هو اوجد لنا المي وما خلانا ننقطع المي وما خلانا نكون عطشانين، يعني كان لقى هو حل هالشيء هذا. بس يعني هو المكان فيه عزله، عزلوه عن كل شيء، فان شاء الله بتحرر وبوصل مثل يقول لكل شيء اللي هلا ما نحن وصلنا له، بس راح نوصل له باذن الله ونكمل مسيرته.